برتم السؤال. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. للذين يؤلون من نسائهم تربص 4 أشهر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. للذين يؤلون من نسائهم تربص 4 أشهر، فإن فاءوا فإن الله غفور رحيم. وإن عزموا الطلاق فإن الله سميع عليم. والمطلقات يتربصن بأنفسهن 3 قروء، ولا يحل لهن أن يكتمن ما خلق الله في أرحامهن إن كن يؤمن بالله واليوم الآخر. ومن يكن الشيطان إن كن يؤمن بالله واليوم الآخر. إن كن يؤمن بالله واليوم الآخر. ومن يفعل إن كن يؤمن بالله واليوم الآخر. إن كن يؤمن بالله واليوم الآخر. ولا يحل لهن أن يكتمن ما خلق الله. ولا يحل لهن أن يكتمن ما خلق الله في أرحامهن إن كن يؤمن بالله واليوم الآخر. ومن ديوان السؤال. إن هذا لهو القصص الحق وما من إله إلا الله. إن هذا لهو القصص الحق وما من إله إلا الله وإن الله لهو العزيز الحكيم. فإن تولوا فإن
الله عليم بالمفسدين قل يا أهل الكتاب تعالوا إلى ما قل يا أهل الكتاب تعالوا إلى كلمة سواء بيننا وبينكم ألا نعبد إلا الله ولا نشرك به شيئا ولا يتخذ بعضنا بعضا أربابا من دون الله فإن تولوا فقولوا اشهدوا بأننا مسلمون صدق الله العظيم. Denkewani Maryam Salilat bintu Ashraf Laviani hinnawar fannuveringe jamija tartibu nambaraki fassateka fansas nuwai Denkiyawane kudinnaki Havva Inaz Muhammad Abdul Wadudu Tilmiz Abdullah Riyad Ismail Iras Isa Muhammad Ayaz Inaz Mikudin kuri gondi bariya فرتم السؤال أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أفرأيت الذي تولى أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أفرأيت الذي تولى أفرأيت الذي تولى وأعطى قليلا وأكدى أعنده علم الغيب فهو يرى أم لم ينبأ بما في صحف موسى وإبراهيم الذي وفى ألا تزر وازرة وزر أخرى وأن ليس للإنسان إلا ما سعى وأن سعيه سوف يرى ثم يجزاه الجزاء الأوفى وأن إلى ربك المنتهى. دعونا سؤال كلا سيعلمون ثم كلا سيعلمون كلا سيعلمون ثم كلا سيعلمون ألم نجعل الأرض مهادا والجبال أوتادا وخلقناكم أزواجا وجعلنا لكم فوقا وخلقناكم أزواجا وجعلنا نومكم سباتا وجعلنا الليل
وجعلنا النهار معاشا وبنينا فوقكم سبعا شدادا وجعلنا سراجا وهاجا وأنزلنا من المعصرات ماء ثجاجا لنخرج به حبا ونباتا وجنات ألفافا صدق الله العظيم. ದೆಂಕೆವಾಣಿ ಹವ್ವ ಈನಾಜ್ ಮುಹಮ್ಮದ್ ರವಿಯನಿ ಹಿನ್ನವರು ಫಣ್ಣುವೆರಿಂಗೆ ಜಮಿಯ ತರ್ತೀಬು ನಂಬರ್ ಫಸತೆ ಕಣ್ಣುವ ದಿಹ ದೆಂಕೆಯವಂತಿಬಿ ಅಬ್ದುಲ್ ವದೂದ್ ತಿಲ್ಮೇಜ್ ಅಬ್ದುಲ್ಲಾ ರಿಯಾಲ್ ಇಸ್ಮಾಯಿಲ್ ಇರಾಸ್ ಈಸಾ ಮುಹಮ್ಮದ್ ಅಯಾನ್ ಇಯಾಜ್ ಈದಾ ಆದಮ್ ನಸೀರ್ ಇದಾಮಾ ಆದಮ್ ನಸೀರ್ فرتم السؤال. فرتم السؤال. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأن ليس للإنسان إلا ما سعى. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأن ليس للإنسان إلا ما سعى وبرزت وأن سعيه سوف يرى ثم يجزاه الجزاء الأوفى وأن إلى ربك المنتهى وأنه خلق الزوج وأنه هو أغنى وأقنى وأن إلى ربك المنتهى وأنه هو أغنى وأقنى وأن سعيه سوف يرى وأن سعيه سوف يرى ثم يجزاه الجزاء الأوفى وأن إلى ربك المنتهى وأنه هو أضحك وأبكى وأنه خلق الزوج देवाना सवाल. إن المتقين في ظلال وعيون. إن المتقين في ظلال وعيون وفواكه مما يشتهون كلوا واشربوا هنيئا بما كنتم تعملون
ويل يومئذ وفواكه مما يشتهون كلوا واشربوا هنيئا بما كنتم تعملون إن المتقين في ظلال وعيون ويل كلوا واشربوا هنيئا بما كنتم تعملون إن المتقين في ظلال وعيون وفواكه مما يشتهون صدق الله العظيم صدق الله العظيم ದೆಂಕೆವಾಣಿ ಅಬ್ದುಲ್ ವದೀದ್ ತಿಲ್ಮೀಜ್ ಅಬ್ದುಲ್ಲಾ ರಿಯಾದ್ ಲವಿಯಣಿ ಹಿನ್ನವರ್ ಯೂತ್ ಸೊಸೈಟಿ ತರ್ತೀಬ್ ನಂಬರ್ ಫಸ್ಸತೆ ಕನ್ವದಿಯ ಏಕೆ ದೆಂಕೆವಾಣಿ ಇಸ್ಮಾಯಿಲ್ ಇರಾಸ್ ಈಸಾ ಮುಹಮ್ಮದ್ ಅಯಾನ್ ಇನಾಜ್ ಇದಾಮಾ ಆದಮ್ ನಸೀರ್ ಔಲಾ ಅಹ್ಮದ್ ಶಾಕಿರ್ ಮೀ ನಂಗು ಅಲ್ಲಿ ಕುದಿಂಕೋಳು ಗೊಂಡಿಬರಿಗೆ ಕೂರಿಯ فرتم السؤال أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سيهديهم ويصلح بالهم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سيهديهم ويصلح بالهم ويدخلهم الجنة عرفها لهم يا أيها الذين آمنوا إن تنصروا الله يا أيها الذين آمنوا إن تنصروا الله ويثبت يا أيها الذين آمنوا إن تنصروا الله ويدخلهم الجنة عرفها لهم ويدخلهم الجنة عرفها لهم يا أيها الذين آمنوا إن تنصروا الله ينصركم. ديوان السؤال ألم نخلقكم من ماء مهين ألم نخلقكم من ماء معين. ألم سؤال ألم نخلقكم من ماء مهين ألم نخلقكم
نخلقكم من ماء مهين لا يسأل فجعلناه في قرار مكنون لا يسأل ألم نخلقكم من ماء مهين فجعلناه في غراء مكنون صدق الله العظيم. ದೆಂಕ್ಯವಾಣಿ ಇಸ್ಮಾಯಿಲ್ ಇರಾಸ್ ಐಸಾ ಲವ್ಯನಿ ಹಿನ್ನವರ್ ಯೂತ್ ಸೊಸೈಟಿ ತರ್ತೀಬ್ ನಂಬರ್ ಫಸತೆ ಕಣ್ವದಿ ಹದ್ದೆ فرتم السؤال. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول ولا تبطلوا أعمالكم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول ولا تبطلوا أعمالكم. إنما الحياة إن الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله ثم ماتوا وهم كفار فلن يغفر الله لهم. فلا تهنوا وتدعوا إلى السلم وأنتم الأعلون والله معكم ولن يتركم أعمالكم. إنما الحياة الدنيا لعب ولهو وإن تتقوا يؤتكم. دون السؤال. فالفارقات فرقا.
فالملقيات ذكرا عذرا أو نذرا إنما توعدون لصادق إنما توعدون لواقع فإذا النجوم طمست وإذا السماء فرجت وإذا الجبال نسفت وإذا الرسل أقتت ليوم عجل صدق الله العظيم. Thank you, Wani Muhammad Ayan Inaz Lam Karadu Mims Construction. तरतीब नंबर की फसते कनवती हती ने दिन के वाने खुदिन की इदामा आदम नसीर अवला अहमद शाकिर रजान मोहम्मद रशीद ईफा अब्दुल मसीह محمد عيان إناز. فرتم السؤال. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن الليل فاسجد له وسبحه ليلا طويلا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن الليل فاسجد له وسبحه ليلا طويلا. ومن الليل فاسجد له وسبحه ليلا طويلا. إن هؤلاء يحبون العاجلة ويذرون وراءهم يوما ثقيلا. نحن خلقناهم وشددنا أسرهم وإذا شئنا بدلنا أمثالهم تبديلا. إن هذه تذكرة فمن شاء اتخذ إلى ربه سبيلا. وما تشاءون إلا أن يشاء الله. إن الله كان عليما حكيما. يدخل من يشاء في رحمته والظالمين أعد لهم عذابا أليما. دون السؤال.
واذكر أخا عاد واذكر أخا عاد إذ أنذر قومه بالأحقاف وقد خلت النذر من بين يديه ومن خلفه ألا تعبدوا إلا الله إني أخاف عليكم عذاب يوم عظيم قالوا أجئتنا لتأفكنا عن آلهتنا فأتنا بما تعدنا إن كنت من الصادقين ومن أضل ممن قالوا أجئتنا لتأفكنا عن آلهتنا ومن أضل ممن يدعو قل أرأيتم ما قالوا أجئتنا لتأفكنا عن آلهتنا فأتنا بما تعدنا إن كنت من الصادقين قال إنما العلم عند الله وأبلغكم ما أرسلت به ولكني أراكم قوما تجهلون صدق الله العظيم دنكيواني إداما آدم نصير باتولادو ಏಕುಮಿ ಫೌಂಡೇಶನ್ ತರ್ತೀಬ್ ನಂಬರ್ ಫಸತೆ ಕನ್ವದಿಹ ಹತರೆ ದೆಂಕಿಯವಾಣಿ ಔಲಾ ಅಹ್ಮದ್ ಶಾಕಿರ್ ರಯ್ಯಾನ್ ಮೊಹಮ್ಮದ್ ರಶೀದ್ ಈಫಾ ಅಬ್ದುಲ್ ಮಸೀಹ್ ಹವ್ವಾ ಅಸ್ಫಾ ಆಮಿರ್ فرتم السؤال أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل للمخلفين من الأعراب ستدعون إلى قوم أولي بأس شديد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل للمخلفين من الأعراب ستدعون إلى قوم أولي بأس شديد قل للذين آمنوا سؤال قل للمخلفين من الأعراب قل للمخلفين من الأعراب
ستدعون إلى قوم أولي بأس شديد. ستدعون إلى بأس شديد. دورنا السؤال. ويطوف عليهم ولدان مخلدون إذا رأيتهم ويطوف عليهم ولدان مخلدون ويطوف عليهم ولدان مخلدون إذا رأيتهم ويطوف عليهم ولدان مخلدون إذا رأيتهم تعجبك ويطوف عليهم ولدان مخلدون ويطوف عليهم ولدان مخلدون صدق الله العظيم. దెంక్యవాణి ఔలా అహ్మద్ షాకిర్ ಹಾಲಿಫ್ ದಿದ್ದು ಎಕ್ವೆರಿ ಕಮ್ಗೆ ಚೇನು ಪಸ್ಸತೆ ಕಣ್ವದಿಹ ಫಹೆ ದೆಂಕ್ಯವಾಣಿ ಕುದಿನ್ನಕಿ ಈಫಾ ಅಬ್ದುಲ್ ಮಸೀಹ್ ಹವ್ವಾ ಅಸ್ಫಾ ಆಮಿರ್ ಹವ್ವಾ ಮಿಫ್ಷಾ ಮುಹಮ್ಮದ್ ಅಹ್ಮದ್ ಯೂಸುಫ್ ಬಿನ್ ಸಯೀದ್ ಮಿಕುದಿನ್ ಕುರಿಗೊಂಡೆ ಬರಿಯ فرتم سؤال. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سيهديهم ويصلح بالهم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سيهديهم ويصلح بالهم ويدخلهم الجنة عرفها لهم. يا أيها الذين آمنوا إن تنصروا الله ينصركم ويثبت أقدامكم. والذين كفروا فتعسا لهم وأضل أعمالهم. والذين كفروا فتعسا لهم وأضل أعمالهم. والذين كفروا فتعسا لهم وأضل أعمالهم.
ذلك بأنهم كرهوا ما أنزل الله فأحبط أعمالهم أفلم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم دمر الله عليهم وللكافرين أمثالها ذلك بأن الله مولى الذين آمنوا وأن الكافرين لا مولى لهم. දෙවන සුවාල් إنا خلقنا الإنسان من نطفة أمشاج إنا خلقنا الإنسان من نطفة أمشاج نبتليه فجعلناه سميعا بصيرا إنا هديناه السبيل إما شاكرا وإما كفورا إنا أعتدنا للكافرين سلاسل وأغلالا وسعيرا إن الأبرار يشربون من كأس كان مزاجها كافورا عينا يشرب بها عباد الله يفجرونها تفجيرا يوفون بالنذر ويخافون يوما كان شره مستطيرا صدق الله العظيم. دنكيواني إيفا عبد المسيح باتولادو إيكمي فاونديشن ترتيب نمبركي فاستي كنوديها هاتي دنكيوا كودينكي حوا أصفى آمير حوا مفشا محمد أحمد يوسف بن سعيد مريم ملاك سليم. دنكيواني إيفا عبد المسيح إيكمي فاونديشن باتولادو
pertama soal A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa anna minnal muslimuna wa minnal qasitun. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأنا منا المسلمون ومنا القاسطون. فمن أسلم فأولئك تحروا رشدا. وأما القاسطون فكانوا لجهنم حطبا. وأن لو استقاموا على الطريقة لأسقيناكم ماء غدقا. وأن لو استقاموا على الطريقة لأسقيناكم وأن لو استقاموا على الطريقة لأسقيناهم ماء غدقا لنفتنهم فيه. ومن يعرض عن ذكر ربه يسلكه عذابا صعدا. وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا. وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا. وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا. وأما القاسطون فكانوا لجهنم حطبا. وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا. وأما دون السؤال إن الذين لا يؤمنون بالآخرة ليسمون الملائكة تسمية الأنثى. إن الذين لا يؤمنون بالآخرة ليسمون الملائكة تسمية الأنثى. إن الذين لا يؤمنون بالآخرة ليسمون الملائكة تسمية الأنثى.
ليسمون الملائكة تسمية الأنثى. صدق الله العظيم. ದೆಂಕ್ಯವಾಣಿ ಹವ್ವ ಅಸ್ಫಾ ಆಮಿರ್ ಲಾಮು ಇತಾ ಕಮ್ಯುನಿಟಿ ಡೆವಲಪ್ಮೆಂಟ್ ತರ್ತೀಬು ನಂಬರಕಿ ಫಸತೆ ಕನ್ವದಿಹ ಆಶೆ. ದೆಂಕ್ಯವಾಣಿ ಕುದಿನಕಿ ಹವ್ವ ಮಿಫ್ಶಾ ಮುಹಮ್ಮದ್, ಅಹ್ಮದ್ ಯೂಸುಫ್ ಬಿನ್ ಸಯೀದ್, ಮರಿಯಂ ಮಲಾಕ್ ಸಲೀಂ, ಮುಹಮ್ಮದ್ ಮಆದ್ ಇನಾದ್. ميكودين كوري غوند باريا. فرتم السؤال. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سيهديهم ويصلح بالهم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سيهديهم ويصلح بالهم. سيهديهم ويصلح بالهم. سيهديهم ويصلح بالهم. देवना सवाल. كلا إذا بلغت التراقي. كلا إذا بلغت التراقي وقيل من راق وظن أنه الفراق والتفت الساق بالساق إلى ربك يومئذ المساق. فلا صدق ولا صلى ولكن كذب وتولى ثم ذهب إلى أهله يتمطى. أولى لك فأولى ثم أولى لك فأولى. أيحسب الإنسان أن يترك سدى ألم يكن نطفة من مني يمنى ثم كان علقة فخلق فسوى فجعل منه الزوجين الذكر والأنثى. أليس ذلك بقادر على أن يحيي الموتى. صدق الله العظيم. ದೆಂಕ್ಯವಾಣಿ ಹವ್ವ ಮಿಫ್ಶಾ ಮುಹಮ್ಮದ್ ಹಿನ್ನವರ್ ಸೊಸೈಟಿ ಫಾರ್ ಸೋಷಲ್ ಡೆವಲಪ್ಮೆಂಟ್ ಆ್ಯಂಡ್ ಅವೇರ್ನೆಸ್
තර්තීබ නම්බරකි ෆස්සතේ කණුවදි හනුවයි දැන් කියවන්නේ කුදින්නකි අහ්මදු යූසුෆ් බින් සঈද් මරියම් මලාක් සලීම් මුහම්මදු මාද ඊනාද් මුහම්මදු මබාහ් මුහම්මද් මුඅයිජද් මබාහ් මුහම්මද් فرتم سؤال. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أفرأيت الذي تولى. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أفرأيت الذي تولى وأعطى قليلا وأكدى أعنده علم الغيب فهو يرى أم لم ينبأ بما في صحف موسى وإبراهيم الذي وفى ألا تذر وازرة وزر أخرى وأن ليس للإنسان إلا ما سعى وأن سعيه سوف يرى ثم يجزاه الجزاء الأوفى وأن إلى ربك المنتهى. देवण सवाल. ألم نخلقكم من ماء مهين. ألم نخلقكم من ماء مهين فجعلناه في قرار مكين إلى قدر معلوم فقدرنا فنعم القادرون. ويل يومئذ للمكذبين. ألم نجعل الأرض كفاتا أحياء وأمواتا وجعلنا فيها رواسي شامخات وأسقيناكم ماء فراتا. ويل يومئذ للمكذبين. انطلقوا إلى ما كنتم به تكذبون. انطلقوا إلى ظل ذي ثلاث شعب. صدق الله العظيم. دنكيواني كوجكي أحمد يوسف بن سعيد كاف مالي أختا انستيتيوت ترتيب نمبركي هستيك دنكيوان هم جيفاواني مريم ملاك سليم محمد معاد إناد محمد مؤيد مباه محمد.
سورة السؤال. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هو الذي يصوركم في الأرحام كيف يشاء. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هو الذي يصوركم في الأرحام كيف يشاء. لا إله إلا هو العزيز الحكيم. هو الذي أنزل عليك الكتاب منه آيات محكمات هن أم الكتاب وأخر متشابهات. فأما الذين في قلوبهم زيغ فيتبعون ما تشابه منه ابتغاء الفتنة وابتغاء تأويله، وما يعلم تأويله إلا الله. والراسخون في العلم يقولون آمنا به كل من عند ربنا وما يذكر إلا أولو الألباب. देवण सवाल. فلما فصل طالوت بالجنود قال إن الله مبتليكم بنهر. فلما فصل طالوت بالجنود قال إن الله مبتليكم بنهر فمن شرب منه فليس مني ومن لم يطعمه فإنه مني إلا من اقترف غرفة بيده فشربوا منه إلا قليلا منهم. فلما جاوزه هو والذين آمنوا قالوا معه لا طاقة لنا. فلما جاوزه هو والذين آمنوا معه قالوا لا طاقة لنا اليوم بجالوت وجنوده. قال الذين يظنون أنهم ملاقو الله كم من فئة قليلة غلبت فئة كثيرة بإذن الله والله مع الصابرين. صدق الله العظيم.
ದೆಂಕೆವಾಣಿ ಮರಿಯಂ ಮಲಾಕ್ ಸಲೀಂ ಗಾಫಲಿಫ್ ದೆವ್ವದು ಹಮ ಬುರದಾಸ್ LLP ತರ್ತೀಬು ನಂಬರಕಿ ಹಸತೇಕ ಎಕೆ ದೆಂಕೆವಾಣೆ ಕುದಿನಕಿ ಮುಹಮ್ಮದ್ ಮಾದ್ ಇನಾದ್ ಮುವಜ್ಜದ್ ಮಬಾಹ್ ಮುಹಮ್ಮದ್ ಇಸ್ಮಾಯಿಲ್ ಜಾಯಿನ್ ಅಹ್ಮದ್ ನಜ್ವಾನ್ ಮುಹಮ್ಮದ್ فرتم السؤال. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كتب عليكم إذا حضر أحدكم الموت إن ترك خيرا الوصية. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كتب عليكم إذا حضر أحدكم الموت إن ترك. هذه فردها. كتب عليكم إذا حضر أحدكم الموت إن ترك خيرا الوصية. كتب عليكم إذا حضر أحدكم الموت إن ترك خيرا الوصية للوالدين والأقربين بالمعروف حقا على المتقين. كذلك حقا على المحسنين. للوالدين والأقربين بالمعروف حقا على المتقين. إن ترك خيرا الوصية. إن ترك خيرا الوصية للوالدين والأقربين بالمعروف حقا على المتقين. فإن كذلك يبين. ديوان السؤال. لا يغرنك تقلب الذين كفروا في البلاد. لا يغرنك تقلب الذين كفروا في البلاد. متاع قليل ثم مأواهم جهنم وبئس المهاد. لكن الذين اتقوا ربهم لهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها نزلا من عند الله وما عند الله خير للأبرار.
وإن من أهل الكتاب لمن يؤمن بالله وما أنزل إليكم وما أنزل إليهم خاشعين لله لا يشترون بآيات الله ثمنا قليلا أولئك لهم أجرهم عند ربهم إن الله سريع الحساب صدق الله العظيم. ತೆಂಕ್ಯವಾಣಿ ಮೊಹಮ್ಮದ್ ಮಆದೀನಾಥ್ ಮೀಮುಮುಲಿ IMH ಟ್ರೇಡಿಂಗ್ಸ್ ಪ್ರೈವೇಟ್ ಲಿಮಿಟೆಡ್ ತರ್ತೀಬ್ ನಂಬರಕಿ ಹಸತೆ ಕದೆ فرتم السؤال. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر إلى الذين خرجوا من ديارهم وهم ألوف حذر الموت. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر إلى الذين خرجوا من ديارهم وهم ألوف حذر الموت. ألم تر إلى الذين خرجوا من ديارهم وهم ألوف حذر الموت فقال لهم الله موتوا ثم أحياهم إن الله لذو فضل على الناس ولكن أكثر الناس لا يعلمون. إن الله لذو فضل على الناس ولكن أكثر الناس إن الله لذو فضل على الناس ولكن أكثر الناس إن الله لذو فضل على الناس ولكن أكثر الناس لا يعقلون. ولكن أكثر الناس لا يعقلون. ديوان السؤال.
خالدين فيها لا يخفف عنهم العذاب ولا هم ينظرون خالدين فيها لا يخفف عنهم العذاب ولا هم ينظرون خالدين فيها لا يخفف عنهم العذاب ولا هم ينظرون وإلهكم إلا الذين تابوا من بعد ذلك وأصلحوا فإن الله غفور رحيم إن الذين اشتروا الكفر إلا الذين تابوا من بعد ذلك وأصلحوا فإن الله غفور رحيم صدق الله العظيم Denkewaani Muayyad Mubah Muhammad ñawiyani formulak Suite Engineering Private Limited tartibu nambaraki hasate katine denkewa kudinnaki Ismail Zain Ahmad Nazwan Muhammad Ahmad Yuh Wahid فرتم سؤال أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والوالدات يرضعن أولادهن حولين كاملين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والوالدات يرضعن أولادهن حولين كاملين لمن أراد أن يتم الرضاعة وعلى المولود له رزقهن وكسوتهن بالمعروف لا تكلف نفس إلا وسعها لا تضار والدة بولدها ولا مولود له بولده وعلى الوارث مثل ذلك فإن أرادا فصالا عن تراض منهما وتشاور فلا جناح عليهما وإن أردتم أن تسترضعوا أولادكم فلا جناح عليكم إذا سلمتم ما آتيتم بالمعروف
واتقوا الله واعلموا أن الله مع المتقين واعلموا أن الله بما تعملون بصير. देवण सवाल يا أهل الكتاب لم تلبسون الحق بالباطل وتكتمون الحق وأنتم تعلمون. يا أهل الكتاب لم تلبسون الحق بالباطل وتكتمون الحق وأنتم تعلمون. وقالت طائفة من أهل الكتاب آمنوا بالذي أنزل على الذين آمنوا وجه النهار واكفروا آخره لعلهم يرجعون. ولا تؤمنوا إلا لمن تبع دينكم قل إن الهدى هدى الله أن يؤتى أحد مثل ما أوتيتم أو يحاجوكم عند ربكم قل إن الفضل بيد الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم والله واسع حكيم. قل إن الفضل بيد الله يؤتيه من يشاء والله واسع عليم. صدق الله العظيم. Denkyawani Ismail Zain by the Fushi Sweet Engineering Private Limited. तरतीब नंबर की हसते का हतरे देंकियावानी अहमद नजवान मोहम्मद अहमद यूह वहीद मोहम्मद अरीन अब्दुल्ला नालिम अब्दुल्ला बिन अली नजीब. فرتم سوال أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم للذين يؤلون من نسائهم تربص 4 أشهر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم للذين يؤلون من نسائهم تربص 4 أشهر فإن فاءوا فإن الله غفور رحيم. وإن عزموا الطلاق فإن الله عزيز وإن عزموا الطلاق فإن الله سميع عليم.
والمطلقات يتربصن بأنفسهن 3 قروء ولا يحل لهن أن يكتمن ما خلق الله في أرحامهن إن كن يؤمن بالله واليوم الآخر وبعولتهن أحق بردهن في ذلك إن أرادوا إصلاحا ولهن مثل الذي عليهن بالمعروف وللرجال عليهن درجة والله عزيز حكيم. دون السؤال. إن هذا لهو القصص الحق وما من إله إلا الله. إن هذا لهو القصص الحق وما من إله إلا الله وإن الله عليم وإن الله لهو العزيز الحكيم. فإن تولوا فإن الله عليم بالمفسدين. قل يا أهل الكتاب تعالوا إلى كلمة سواء بيننا وبينكم ألا نعبد إلا الله ولا نشرك به شيئا ولا يتخذ بعضنا بعضا أربابا من دون الله. فإن تولوا فقولوا اشهدوا بأننا مسلمون. صدق الله العظيم. دنكيواني أحمد النزوان محمد لابياني نافر كي ترتيب نمبر حسته كفاه. دنكيواني أحمد يوه وحيد محمد أرين عبد الله نازم عبد الله بن علي نجيب ساموه موسى. فرتم سؤال. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. طاعة وقول معروف. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. طاعة وقول معروف.
طاعة وقول معروف فإن طاعة وقول معروف هذه first سؤال. طاعة وقول معروف. طاعة وقول معروف ده سؤال. والجبال أرساها. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والجبال أرساها متاعا لكم ولأنعامكم فإذا جاءت الطامة الكبرى يوم ترجف والجبال أرساها متاعا لكم ولأنعامكم يوم يتذكر الإنسان ما سعى وبرزت الجحيم لمن يرى فأما من طغى وآثر الحياة الدنيا فإن الجحيم هي المأوى وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى يسألونك عن الساعة أيان مرساها فيما أنت من ذكراها إلى ربك منتهاها صدق الله العظيم. دنكيواني أحمد يوه وحيد لا محدمتي أتولو كونسل غيدارا ترتیب نمبر کی حستے کا ہے تنکیوانی محمد عارین عبداللہ ناظم عبداللہ بن علی نجیب سموح موسیٰ عوف عبدالستار مازنہ عبدالرحیم. فرتم سؤال. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
إن الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله ثم ماتوا وهم كفار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله ثم ماتوا وهم كفار فلن يغفر الله لهم. فلا تهنوا وتدعوا إلى السلم وأنتم الأعلون والله معكم ولن يتركم أعمالكم. إنما الحياة الدنيا لعب ولهو وإن تؤمنوا وتتقوا يؤتكم أجوركم ولا يسألكم أموالكم. إن يسألكموها فيحفكم تبخلوا ويخرج أضغانكم. देवण सवाल فالفارقات فرقا فالملقيات ذكرا عذرا أو نذرا إنما توعدون لواقع. فإذا النجوم طمست وإذا السماء فرجت وإذا الجبال نسبت وإذا السماء فرجت وإذا الرسل أقتت فإذا النجوم طمست وإذا الجبال نسفت فإذا النجوم طمست وإذا السماء فرجت وإذا الجبال سيرت وإذا السماء فرجت وإذا السماء فرجت وإذا الجبال سعرت. صدق الله العظيم. Thank you, Vani. Muhammad Arin Abdullah Nazim, Laviani Kurendu, Institute of
ತರ್ತೀಲುಲ್ ಕುರ್ಆನ್ ತರ್ತೀಬ್ ನಂಬರ ಕಿ ಹಸತೆ ಕಹತೆ ದೆಂಕ್ಯವಾಣೆ ಕುದಿನ್ನಕಿ ಅಬ್ದುಲ್ಲಾ ಬಿನ್ ಅಲಿ ನಜೀಬ್ ಸಮೂಹ್ ಮೂಸಾ ಔಫ್ ಅಬ್ದುಲ್ ಸತ್ತಾರ್ ಮಾಜಿನಾ ಅಬ್ದುಲ್ ರಹೀಮ್ ಇಬಾನಾ ಇಬ್ರಾಹಿಂ سؤال أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل للمخلفين من الأعراب ستدعون إلى قوم أولي بأس شديد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل للمخلفين من الأعراب ستدعون إلى قوم أولي بأس شديد تقاتلونهم أو يسلمون فإن تطيعوا الله ستدعون إلى قوم أولي بأس شديد تقاتلونهم أو يسلمون فإن تطيعوا الله ألف فشاي قل للمخلفين من الأعراب ستدعون إلى قوم قل للمخلفين من الأعراب ستدعون إلى قوم أولي بأس شديد تقاتلونهم أو يسلمون فإن تطيعوا يؤتكم الله أجرا حسنا وإن تتولوا كما توليتم من قبل يعذبكم عذابا أليما ليس على الأعمى حرج ولا على الأعرج حرج ولا على المريض حرج ومن يطع الله ورسوله يدخله جنات تجري من تحتها الأنهار ومن يتولى يعذبه عذابا أليما ديوان السؤال كلا والقمر كلا والقمر والليل إذ أدبر والصبح إذا أسفر إنها لإحدى الكبر نذيرا للبشر لمن شاء منكم
مسكين صدق الله العظيم. ತೆಂಕಿಯವಾಣಿ ಅಬ್ದುಲ್ಲಾ ಬಿನ್ ಅಲಿ ನಜೀಬ್ ಗಾಫ್ ದಾಲ್ ರತಫಂದು ಮೌಹದು ದಿರಾಸಾತಿಲ್ ಕುರ್ವಾನಿಯ ತರ್ತೀಬ್ ನಂಬರ್ ಹಸತೆ ಕ ಅಶೆ. ತೆಂಕಿಯವಾಣಿ ಸಮೂಹ್ ಮೂಸಾ ಔಫ್ ಅಬ್ದುಲ್ ಸತ್ತಾರ್ ಮಾಜಿನಾ ಅಬ್ದುಲ್ ರಹೀಮ್ ಇಬಾನಾ ಇಬ್ರಾಹಿಂ ಮುಹಮ್ಮದ್ ಮಿತ್ಯಾಹು ಸಲ್ಮಾನ್. فرتم سؤال. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تقدموا بين يدي الله ورسوله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تقدموا بين يدي الله ورسوله واتقوا الله إن الله سميع عليم. يا أيها الذين آمنوا لا ترفعوا أصواتكم فوق صوت النبي ولا تجهروا له بالقول كجهر بعضكم لبعض أن تحبط أعمالكم وأنتم لا تشعرون. إن الذين يغضون أصواتهم عند رسول الله أولئك الذين امتحن الله قلوبهم للتقوى لهم مغفرة وأجر عظيم. ದೇವನ ಸವಾಲ್. فالسابقات سبقا فالمدبرات أمرا يوم ترجف الراجفة تتبعها الرادفة قلوب يومئذ واجفة أبصارها خاشعة يقولون أئنا لمردودون في الحافرة أئذا كنا عظاما نخرة قالوا تلك إذا كرة خاسرة فإنما هي زجرة واحدة فإذا هم بالساهرة هل أتاك حديث موسى.
صدق الله العظيم. ದೆಂಕೆವಾಣಿ ಸಮೂಹ ಮೂಸಾ ಲಾಮು ಮಾವ ಹದ್ದುಮ್ಮತಿ ಅತೊಳು ಕೌನ್ಸಿಲ್ಗೆ ಇದಾರ ತರ್ತೀಬು ನಂಬರಕಿ ಹಸತೆ ಕಣ್ಣುವಾಯೆ فرتم السؤال. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أفرأيت الذي تولى. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أفرأيت الذي تولى وأعطى قليلا وأكدى أعنده علم الغيب فهو يرى أم لم ينبأ بما في صحف موسى وإبراهيم الذي وفى ألا تزر وازرة وزر أخرى وأن ليس للإنسان إلا ما سعى وأن سعيه سوف يرى ثم يجزاه الجزاء الأوفى وأن إلى ربك المنتهى وأنه هو أضحك وأبكى. ದೇವನ ಸವಾಲ್. إن للمتقين مفازا. إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا وكواعب أترابا وكأسا دهاقا لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا جزاء من ربك عطاء حسابا. رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن لا يملكون منه خطابا. يوم يقوم الروح والملائكة صفا لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا. ذلك اليوم الحق فمن شاء اتخذ إلى ربه مآبا. صدق الله العظيم. ದೆಂಕೆವಾಣಿ ಮಾಜಿನಾ ಅಬ್ದುಲ್ ರಹೀಂ ನೂಣು ಲಂದು ಅಖ್ತಾ ಇನ್ಸ್ಟಿಟ್ಯೂಟ್ ತರ್ತೀಬು ನಂಬರಕಿ ಹಸತೆ ಕೈಗಾರ ದೆಂಕೆವಾಣಿ ಇಬಾನಾ ಇಬ್ರಾಹಿಂ ಮುಹಮ್ಮದ್ ಮಿತ್ಯಾಹು ಸಲ್ಮಾನ್ ಆಮಿನತು ಐಫಾ ಇಲ್ಮಾ ರಶೀದ್.
فرتم سؤال أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فإن حاجوك فقل أسلمت وجهي لله ومن اتبعن أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فإن حاجوك فقل أسلمت وجهي لله ومن اتبعن وقل للذين أوتوا الكتاب والأميين أأسلمتم فإن أسلموا فقد اهتدوا وإن تولوا فإنما عليك البلاغ والله بصير بالعباد إن الذين كفروا فإن أسلموا فقد اهتدوا وإن تولوا فإنما عليك البلاغ والله بصير بالعباد إن الذين كفروا وإن تولوا فإنما عليك البلاغ والله بصير بالعباد Devam سؤال يريد الله ليبين لكم ويهديكم سنن الذين من قبلكم ويتوب عليكم يريد الله ليبين لكم ويهديكم سنن الذين من قبلكم ويتوب عليكم والله عليم حكيم والله يريد أن يتوب على الذين والله يريد أن يتوب عليكم ويريد الذين يتبعون الشهوات أن تميلوا ميلا عظيما يريد الله أن يخفف عنكم وخلق الإنسان ضعيفا
يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل إلا أن تكون تجارة عن تراض منكم ولا تقتلوا أنفسكم إن الله كان بكم رحيما. Denkewani Ibana Ibrahim, Sweet Engineering Private Limited, Rakanduludu. Tartib number Hasate Kabar. فرتم السؤال. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض قالوا إنما نحن مصلحون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض قالوا إنما نحن مصلحون. ألا إنهم هم المفسدون ولكن لا يشعرون. وإذا قيل لهم آمنوا كما آمن الناس قالوا أنؤمن كما آمن السفهاء. ألا إنهم هم السفهاء ولكن لا يعلمون. وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلوا إلى شياطينهم قالوا إنا معكم إنما نحن مصلحون. قالوا إنا معكم إنما وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا. وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلوا إلى شياطينهم قالوا إنا معكم إنما نحن مستهزئون. الله يستهزئ
يستهزئ بهم ويمدهم في طغيانهم يعمهون. देवण सवाल واذكروا نعمة الله عليكم وميثاقه الذي واثقكم به. واذكروا نعمة الله عليكم وميثاقه الذي واثقكم به إذ قلتم سمعنا وأطعنا واتقوا الله إن الله غفور رحيم. واتقوا الله إن الله سميع عليم. واذكروا نعمة الله عليكم وميثاقه الذي واثقكم به إذ قلتم سمعنا وأطعنا واتقوا الله إن الله بكل شيء عليم. صدق الله العظيم. Denkiawani Muhammad Mityah Salman, Sweet Engineering Private Limited, तरतीब नंबर हसते का 13 स्वीट. Denkiawani Aminatu Aifa, Ilma Rashid, Sultan Muhammad Latif. हाफिजुंगे बैग की आवाज़ दरिवारों में था तिबिया मिम गुरुआना बहे मारुकज़ वडागंदे बुंगे दे गुरुआना बहे मारुकज़ का हाफिजुंगे बैकुरियतानी मुले गुरुआंगे को बैवरी वाकुदिंग गुरुआना बहे मारुकज़ गे तो فرتم السؤال. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أطيعوا الله والرسول فإن تولوا فإن الله لا يحب الكافرين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أطيعوا الله والرسول فإن تولوا فإن الله عليم بما. سؤال. قل أطيعوا الله والرسول فإن تولوا فإن الله لا يحب الكافرين. قل أطيعوا الله والرسول فإن تولوا فإن الله لا يحب الكافرين. قل أطيعوا الله والرسول
فإن تولوا فإن الله لا يحب الكافرين إن الله اصطفى آدم ونوحا وآل إبراهيم إن الله اصطفى آدم ونوحا وآل إبراهيم وآل عمران على العالمين ذرية بعضها من بعض والله سميع عليم إذ قالت امرأة عمران رب إني نذرت لك ما في بطني محررا فتقبل مني إنك أنت السميع العليم فلما وضعتها قالت رب إني وضعتها أنثى والله أعلم بما وضعت وليس الذكر كالأنثى وإني سميتها مريم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. देवण सवाल فقد كذبوا بالحق لما جاءهم فسوف يأتيهم أنباء ما كانوا به يستهزئون فقد كذبوا بالحق لما جاءهم فسوف يأتيهم أنباء ما كانوا به يستهزئون فقد كذبوا بالحق لما جاءهم فسوف يأتيهم أنباء ما كانوا به يستهزئون ولو نزلنا فقد كذبوا بالحق لما جاءهم فسوف يأتيهم أنباء ما كانوا به يستهزئون وكم أهلكنا من صدق الله العظيم. Denkewane Aminatu Aifa Fafu Biledu NEET Away Association Recreation Environment and Sports तरतीब नंबर की हसते कसाद देंकेवानी इल्मा रशीद सुल्तान मोहम्मद लतीफ़ आयशत बिन्त अब्दुल रऊफ़ فرتم السؤال أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سيقول المخلفون إذا انطلقتم إلى مغانم لتأخذوها
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سيقول المخلفون إذا انطلقتم إلى مغانم لتأخذوها ذرونا نتبعكم يريدون أن يبدلوا كلام الله قل لن تتبعونا كذلكم قال الله من قبل فسيقولون بل تحسدوننا بل كانوا لا يفقهون إلا قليلا قل للمخلفين من الأعراب ستدعون أولي بأس قل للمخلفين من الأعراب ستدعون إلى قوم أولي بأس شديد تقاتلونهم أو يسلمون فإن تطيعوا يؤتكم الله أجرا حسنا وإن تتولوا كما توليتم من قبل يعذبكم عذابا أليما. देवना सवाल قد فرض الله لكم تحلة أيمانكم قد فرض الله لكم تحلة أيمانكم والله مولاكم وهو العليم الحكيم. وإذ أسر النبي إلى بعض أزواجه حديثا فلما نبأت به وأظهره الله عليه عرف بعضه وأعرض عن بعض فلما نبأها به قالت من أنبأك هذا قال نبأني العليم الخبير. إن تتوبا إلى الله فقد صغت قلوبكما وإن تظاهرا عليه فإن الله هو مولاه وجبريل وصالح المؤمنين والملائكة بعد ذلك ظهير. صدق الله العظيم. ತೆಂಕೆವಾಣಿ ಇಲ್ಮಾ ರಶೀದ್ ಫಾಫು ಬಿಲೆದ್ದು ನೀಟು ಅವೇ ಅಸೋಸಿಯೇಷನ್ ರಿಕ್ರಿಯೇಷನ್ ಎನ್ವೈರ್ಮೆಂಟ್ ಆ್ಯಂಡ್ ಸ್ಪೋರ್ಟ್ಸ್ ಹಸತೆ ಕಫಣರ ತರ್ತೀಬ್ ನಂಬರಕ್ಕೆ ورتم السؤال
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. محمد رسول الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ على سوقه يعجب الزراء ليغيظ بهم الكفار. وعد الله الذي ليغيظ بهم الكفار. وعد الله الذين كفروا منهم فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار. فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراء ليغيظ بهم الكفار. وعد الله الذين كفروا देवना सवाल رسولا يتلو عليكم آيات الله مبينات ليخرج الذين آمنوا وعملوا الصالحات. رسولا يتلو عليكم آيات الله مبينات ليخرج الذين آمنوا وعملوا الصالحات من الظلمات إلى النور. ومن يؤمن بالله ويعمل صالحا يدخله جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا قد أحسن الله له رزقا. الله الذي خلق 7 سماوات ومن الأرض مثلهن يتنزل الأمر بينهن لتعلموا أن الله على كل شيء قدير وأن الله قد أحاط بكل شيء
شيء علما صدق الله العظيم. ದೆಂಕೆವಾಣಿ ಸುಲ್ತಾನ್ ಮುಹಮ್ಮದ್ ಲತೀಫ್ ದಾಲಮೀದು ಇಸ್ಲಾಮಿಕ್ ಯುನೈಟೆಡ್ ಫಾರ್ ಅಸಾಸ್ ವಿನವಿ ಎಂಡ್ ಇಆರ್ ತರ್ತೀಬ್ ನಂಬರಕ್ಕಿ ಹಸತೆ ಕಸೋಳ. ದೆಂಕೆವಾಣಿ ಐಷತ್ ಬಿಂತು ಅಬ್ದುಲ್ ರೌಫ್ ಐಷತ್ ಬಿಂತು ನೊಮಾನ್ ಸಲೀಂ ಮೊಹಮ್ಮದ್ ಮುಸ್ತನೀರ್ ಅಬ್ದುಲ್ ಗಫೂರ್. ورتم السؤال. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض قالوا إنما نحن مصلحون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض قالوا إنما نحن مصلحون. ألا إنهم هم المفسدون ولكن لا يشعرون. وإذا قيل لهم آمنوا كما آمن الناس قالوا أنؤمن كما آمن السفهاء. ألا إنهم هم السفهاء ولكن لا يعلمون. وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلوا إلى شياطينهم قالوا إنا معكم إنما نحن مستهزئون. الله يستهزئ بهم ويمدهم في طغيانهم يعمهون. ದೇವರ ಸವಾಲ್. وحسبوا ألا تكون فتنة فعموا وصموا ثم تاب الله عليهم. وحسبوا ألا تكون فتنة فعموا وصموا ثم تاب الله عليهم ثم عموا وصموا كثير منهم والله بصير بما تعملون. والله بصير بما يعملون.
لقد كفر الذين قالوا إن الله هو المسيح ابن مريم وقال المسيح يا بني إسرائيل اعبدوا الله ربي وربكم إنه من يشرك بالله فقد حرم الله عليه الجنة ومأواه النار وما للظالمين من أنصار لقد كفر الذين قالوا إن الله ثالث ثلاثة وما من إله إلا إله واحد وإن لم ينتهوا عما يقولون ليمسن الذين كفروا منهم عذاب أليم صدق الله العظيم. دنكواني عائشة بنت عبد الرؤوف لا مغن حدمتي أتولو كونسل غيدارا ترتيب نمبركي حسته كستارا. دنكواني عائشة بنت نعمان سليم محمد مستنير عبد الغفور مهند مباه محمد. فرتم السؤال. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا فتحنا لك فتحا مبينا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما وينصرك الله نصرا عزيزا. هو الذي أنزل السكينة في قلوب المؤمنين ليزدادوا إيمانا مع إيمانهم ولله جنود السماوات والأرض وكان الله عليما حكيما. ليعذب الله هو الذي أنزل السكينة في قلوب المؤمنين. هو الذي أنزل السكينة في قلوب المؤمنين ليزدادوا إيمانا مع إيمانهم ولله جنود السماوات والأرض وكان الله عليما حكيما.
ولله جنود السماوات والأرض وكان الله عليما حكيما. ولله جنود السماوات والأرض وكان الله عليما حكيما. ليدخل المؤمنين والمؤمنات والمشركين. ديوان السؤال. ويرزقه من حيث لا يحتسب. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ويرزقه من حيث لا يحتسب. ومن يتوكل على الله فهو حسبه. ويرزقه من حيث لا يحتسب. ومن يتوكل على الله فهو حسبه. إن الله ويرزقه من حيث لا يحتسب. ويرزقه من حيث لا يحتسب. ومن يتوكل على الله فهو حسبه. إن الله يحكم. صدق الله العظيم. Denkewani Aishat bint Noman Salim. Memes construction. Memes construction. Memes. तरतीब नंबर की हसते का इशारा. فرتم السؤال. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين يقولون ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين يقولون ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا
وقنا عذاب النار الصابرين والصادقين والقانتين والمنفقين والمستغفرين بالأسحار شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط لا إله إلا هو العزيز الحكيم إن الدين عند الله الإسلام وما اختلف الذين أوتوه من بعد ما وما اختلف الذين أوتوه من وما اختلف الذين أوتوا الكتاب والأمي إن الدين عند الله الإسلام إن الدين عند الله الإسلام وما اختلف الذين أوتوا الكتاب من بعد ദേവണ സവാൽ واذكروا نعمة الله عليكم وميثاقه الذي واثقكم به واذكروا نعمة الله عليكم وميثاقه الذي واثقكم به إذ قلتم سمعنا وأطعنا واتقوا الله إن الله عليم بذات الصدور يا أيها الذين آمنوا كونوا قوامين لله شهداء بالقسط ولا يجرمنكم شنآن قوم على ألا تعدلوا اعدلوا هو أقرب للتقوى واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون ولا يجرمنكم شنآن قوم على ألا تعدلوا ولا يجرمنكم شنآن قوم على ألا تعدلوا اعدلوا هو أقرب للتقوى واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون اعدلوا هو أقرب للتقوى واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم مغفرة
وأجر عظيم صدق الله العظيم. ദിങ്കേവാണി മുഹമ്മദ് മുസ്തനീറു അബ്ദുൽ ഗഫൂർ. മീംസ് കോൺസ്ട്രക്ഷൻ തർത്തീബ് നമ്പർ ഹസത്തെ കണവാർ. ദങ്കിയവാണ കുദിന്നക്കി മുഹമ്മദ് മബാഹ് മുഹമ്മദ് മൈഹാൻ ഷാഹിദ് മെഖ്ദാദ് സൽമാൻ. فرتم السؤال. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأوفوا بعهدي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأوفوا بعهدي أوف بعهدكم وإياي فارهبون. وآمنوا بما أنزلت مصدقا لما معكم ولا تكونوا أول كافر به ولا تشتروا بآياتي ثمنا قليلا وإياي فاتقون. ولا تلبسوا الحق بالباطل وتكتموا الحق وأنتم تعلمون. وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واركعوا مع الراكعين. أتأمرون الناس بالبر وتنسون أنفسكم وأنتم تتلون الكتاب أفلا تعقلون. ديورنا سؤال. زين للناس حب الشهوات من النساء والبنين والقناطير المقنطرة. زين للناس حب الشهوات من النساء والقناطير
زين للناس حب الشهوات من النساء والبنين والقناطير المقنطرة زين للناس حب الشهوات من النساء والبنين زين للناس حب الشهوات من النساء والبنين والقناطير المقنطرة من الذهب والفضة والخيل المسومة والأنعام والحرث ذلك متاع الحياة الدنيا والله عنده حسن المآب قل أنبئكم بخير من ذلكم للذين اتقوا عند ربهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها لهم فيها قل أنبئكم بخير من ذلكم للذين اتقوا ربهم لهم جنات تجري للذين اتقوا عند ربهم لهم جنات تجري للذين اتقوا عند ربهم جنات تجري من تحتها الأنهار للذين اتقوا عند ربهم لهم جنات تجري من تحتها الأنهار عند ربهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها لهم فيها صدق الله العظيم دنكيواني محمد معهد الدراسات القرآنية ترتيب نمبر حسته به دنكيوانتي بكودينكي محمد مايحان شاهد مقداد سلمان رجان أحمد محمد شروان عبد الله راشد فرتم سؤال أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم
يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة وإنها يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون. देवण सवाल ولو جعلناه ملكا لجعلناه رجلا وللبسنا عليهم ما يلبسون. ولو جعلناه ملكا لجعلناه رجلا وللبسنا عليهم ما يلبسون. ولقد استهزئ برسل من قبلك فحاق بالذين سخروا منهم ما كانوا به يستهزئون. قل لمن ما في ولقد استهزئ برسل من قبلك فحاق بالذين سخروا ولقد استهزئ برسل من قبلك فحاق بالذين سخروا منهم ما كانوا به يستهزئون. قل لمن فحاق بالذين سخروا منهم ما كانوا به يستهزئون. ألم يروا كم أهلك صدق الله العظيم. Denkewani Muhammad Maihan Shahid, Sweet Engineering Private Limited, तरतीब नंबर की हसते का 21 डेंकियावंती बिकुदिन की मेकुदाद सलमान रजान अहमद मोहम्मद शदवान अब्दुल्ला राशिद मोहम्मद अशहम अली सिबकतुल्ला अहमद.
فوري باري غيشندل. فرتم سؤال. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فاستجاب لهم ربهم أني لا أضيع عمل عامل منكم من ذكر أو أنثى. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فاستجاب لهم ربهم أني لا أضيع عمل عامل منكم من ذكر أو أنثى بعضكم من بعض فانكحوهن فالذين آمنوا به فاستجاب لهم ربهم أني لا أضيع عمل عامل منكم من ذكر أو أنثى بعضكم من بعض فالذين هاجروا وأخرجوا من ديارهم وأوذوا في سبيلي وقاتلوا وقتلوا فالذين هاجروا وأخرجوا من ديارهم وأوذوا في سبيلي وقاتلوا Dewan soal. فقد كذبوا بالحق لما جاءهم فسوف يأتيهم أنباء ما كانوا به يستهزئون. فقد كذبوا بالحق لما جاءهم فسوف يأتيهم أنباء ما كانوا به يستهزئون. قل سيروا في الأرض ألم يروا كم أهلكنا قبلهم فقد كذبوا بالحق لما جاءهم فسوف يأتيهم أنباء ما كانوا به يستهزئون. فقد كذبوا بالحق لما جاءهم فسوف يأتيهم أنباء ما كانوا به يستهزئون. قل سيروا في الأرض ألم يروا كم أهلكنا قبلهم صدق الله العظيم. دنكيواني مقداد سلمان معهد الدراسات القرآنية ترتيب نمبر حسته 22. يفهم كيواني رجان أحمد محمد شادوان عبد الله راشد محمد أشهم علي
सिबगतुल्लाह अहमद, आदम मिशल शामिल, लाइल हुसैन हमीद। فرتم سؤال. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. مثلهم كمثل الذي استوقد نارا فلما أضاءت ما حوله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. مثلهم كمثل الذي استوقد نارا فلما أضاءت ما حوله ذهب الله بنورهم وتركهم في ظلمات لا يبصرون. صم بكم عمي فهم لا يرجعون. أو كصيب من السماء فيه ظلمات ورعد وبرق يجعلون أصابعهم في آذانهم من الصواعق حذر الموت والله محيط بالكافرين. يكاد البرق يخطف أبصارهم كلما أضاء لهم مشوا فيه وإذا أظلم عليهم قاموا ولو شاء الله لذهب بسمعهم وأبصارهم إن الله على كل شيء قدير. देवण सवाल. زين للناس حب الشهوات من النساء والبنين والقناطير المقنطرة. زين للناس حب الشهوات من النساء والبنين والقناطير المقنطرة من الذهب والفضة والخيل المسومة والأنعام والحرث ذلك متاع الحياة الدنيا والله عنده حسن المآب. قل أنبئكم بخير من ذلكم للذين اتقوا عند ربهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها وأزواج مطهرة ورضوان من الله والله بصير بالعباد. صدق الله العظيم. देंकेवाणी रजान अहमद मोहम्मद अख्ता इंस्टीट्यूट तरतीब नंबर हसत 23. देंकेवंती बिकुदीन की मोहम्मद शदवान अब्दुल्ला राशिद मोहम्मद अशम अली
सिबगतुल्लाह अहमद, आदम मिशल शामिल, लाइल हुसैन हमीद, रुजवान मोहम्मद। فرتم السؤال. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أطيعوا الله والرسول فإن تولوا فإن الله لا يحب الكافرين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أطيعوا الله والرسول. قل أطيعوا الله والرسول فإن الله لا يهدي القوم. قل أطيعوا الله والرسول فإن تولوا فإن الله لا يحب الكافرين. قل أطيعوا الله والرسول فإن تولوا فإن الله لا يحب الكافرين. إن الله اصطفى آدم ونوحا وآل إبراهيم وآل عمران على العالمين ذرية بعضها من بعض والله سميع عليم. إذ قالت الملائكة ذرية بعضها من بعض والله سميع عليم. ذرية بعضها من بعض والله سميع عليم. إذ قالت الملائكة يا ديونا سؤال. قل هو القادر على أن يبعث عليكم عذابا من فوقكم أو من تحت أرجلكم. قل هو القادر على أن يبعث عليكم عذابا من فوقكم أو من تحت أرجلكم أو يلبسكم شيعا ويذيق بعضكم بأس بعض. انظر كيف نصرف الآيات لعلهم يفقهون. وكذب به قومك وهو الحق. قل لست عليكم بوكيل. لكل نبأ مستقر وسوف تعلمون. وإذا رأيت الذين يخوضون في آياتنا فأعرض عنهم حتى يخوضوا في حديث غيره
وإما ينسينك الشيطان فلا تقعد بعد الذكرى مع القوم الظالمين صدق الله العظيم. ದೆಂಕಿಯವಾಣಿ ಮುಹಮ್ಮದ್ ಶದ್ವಾನ್ ಅಬ್ದುಲ್ಲಾ ರಾಶಿದ್ ಹದ್ದುಮ್ಮತಿ ಅತೊಳು ಕೌನ್ಸಿಲ್ಗೆ ಇದಾರ ತರ್ತೀಬ್ ನಂಬರು ಹಸತೆ 126 ತೆಂತಿಯ ಕಿಯವಂತಿಬಿ ಕುದಿನ್ನಕಿ ಮುಹಮ್ಮದ್ ಅರ್ಷದ್ ಅಲಿ ಸಿಬಗತುಲ್ಲಾ ಅಹ್ಮದ್ ಆದಮ್ ಮಿಶಲ್ ಶಾಮಿಲ್ ಲೈಲ್ ಹುಸೇನ್ ಹಮೀದ್ ಉರ್ಜುವಾನ್ ಮುಹಮ್ಮದ್. فرتم سؤال. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أرأيتم إن كان من عند الله وكفرتم به وشهد شاهد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أرأيتم إن كان من عند الله وكفرتم به وشهد شاهد من بني إسرائيل على مثله فآمن واستكبرتم إن الله لا يهدي القوم الفاسقين. إن الله وشهد شاهد من بني إسرائيل على مثله فآمن واستكبرتم. وشهد شاهد من بني إسرائيل على مثله فآمن واستكبرتم إن الله لا يهدي القوم الظالمين. إن الله لا يهدي القوم الظالمين. إن الله لا يهدي القوم الظالمين. وشهد شاهد من بني إسرائيل على مثله فآمن واستكبرتم. وشهد شاهد من بني إسرائيل على مثله فآمن واستكبرتم إن الله لا يهدي القوم الظالمين. يريدون ليطفئ. دون السؤال.
إنما أموالكم وأولادكم فتنة والله عنده أجر عظيم. إنما أموالكم وأولادكم فتنة. إنما أموالكم وأولادكم فتنة والله عنده أجر عظيم. فاتقوا الله ما استطعتم وتقولوا إنما أموالكم وأولادكم فتنة. إنما أموالكم وأولادكم فتنة والله عنده أجر عظيم. فاتقوا الله والله عنده أجر عظيم. فاتقوا الله عنده أجر عظيم. والله عنده أجر عظيم. والله عنده أجر عظيم. صدق الله العظيم. Denkiawani Muhammad Asham Ali, Merinda Maldives Private Limited, Tartib number Hasate Kafan Service. Denkiawan Kudinna Kisi Baqatullah Ahmad, Adam Mishal Shamil, Lail Hussein Hamid, Urjuan Muhammad. فرتم سؤال أشهم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ نجيناكم من آل فرعون يسومونكم سوء العذاب يذبحون أبناءكم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ نجيناكم من آل فرعون يسومونكم سوء العذاب يذبحون أبناءكم ويستحيون نساءكم وفي ذلكم بلاء من ربكم عظيم. وإذ فرقنا بكم البحر فأنجيناكم وأغرقنا آل فرعون وأنتم تنظرون. وإذ وعدنا موسى 40 ليلة ثم اتخذتم العجل من بعده وأنتم ظالمون. ثم عفونا عنكم من بعد ذلك لعلكم تشكرون. وإذ آتينا موسى الكتاب والفرقان لعلكم تهتدون. ديوان السؤال.
أشهم دون سؤال. ولا تتمنوا ما فضل الله به بعضكم على بعض. ولا تتمنوا ما فضل الله به بعضكم على بعض. للرجال نصيب مما اكتسبوا وللنساء نصيب مما اكتسب واسألوا الله من فضله إن الله كان بكل شيء عليما. ولكل جعلنا موالي مما ترك الوالدان والأقربون والذين عقدت أيمانكم فآتوهم نصيبهم إن الله كان على كل شيء شهيدا. صدق الله العظيم. صدق الله العظيم. Denkiyawani Sibaqatullah Ahmad, Akhta Institute, तरतीब नंबर हसते का 26. صبغة الله فرتم سؤال. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولو أنا كتبنا عليهم أن اقتلوا أنفسكم أو اخرجوا من دياركم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولو أنا كتبنا عليهم أن اقتلوا أنفسكم. ولو أنا كتبنا عليهم أن اقتلوا أنفسكم من دياركم. أن اقتلوا أنفسكم أو اخرجوا من دياركم. أن اقتلوا أنفسكم أو اخرجوا من دياركم ما فعلوه إلا قليل منهم. ولو أنا كتبنا عليهم أن اقتلوا أنفسكم. أن اقتلوا أنفسكم أو يخرجوا من دياركم ما فعلوه إلا قليل منهم. ولو أنا كتبنا عليهم ولو أنا كتبنا عليهم أن يقتلوا أنفسكم أن يقتلوا أنفسكم أو يخرجوا من دياركم ما فعلوه إلا قليل منهم.
දෙවන සුවල් وإذا رآك الذين كفروا إن يتخذونك إلا هزوا وإذا رآك الذين كفروا إن يتخذونك إلا هزوا أهذا الذي يذكر آلهتكم وإذا رآك الذين كفروا إن يتخذونك إلا هزوا أهذا الذي يذكر آلهتكم وإذا رآك الذين كفروا إن يتخذونك إلا هزوا أهذا الذي يذكر آلهتكم أهذا الذي يذكر آلهتكم وهم بذكر الرحمن هم كافرون أهذا الذي يذكر آلهتكم وهم بذكر الرحمن هم كافرون صدق الله العظيم. آدم मिशल शामिल लाइल हुसैन हमीद उर्जवान मोहम्मद कुरिया मिहर मिकुदी मिताद मिनांकी आल कुदिन तिबिया मिकोड़ा आदम मिशल शामिल लाइल हुसैन हमीद ಬೇರುಗ ಮೀ ನಂಕಿ ಆಯ್ ಬಸ್ ಕುಜ್ಜಂಗಿ ನಿಜ ತೆರೆ ಮದುವೆ ದನ್ನು mi har mi holuga nukia vain kujangi ni jamestar denke wani lail hussein hamid mawhadu dirasat al qur'aniyya حسين حميد
प्रथम सवाल أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل أغير الله أتخذ وليا فاطر السماوات والأرض أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل أغير الله أتخذ وليا فاطر السماوات والأرض يغفر لكم ذنوبكم قل أغير الله أتخذ وليا فاطر السماوات والأرض قل أغير الله أتخذ وليا فاطر السماوات والأرض قل أغير الله أتخذ وليا فاطر السماوات والأرض يأخذكم من قل أغير الله أتخذ وليا فاطر السماوات والأرض قل أغير الله أتخذ وليا فاطر السماوات والأرض يأخذكم देवण सवाल وقال فرعون ائتوني بكل ساحر عليم وقال فرعون ائتوني بكل ساحر عليم فلما جاء السحرة لميقات يوم وقال فرعون ائتوني بكل ساحر عليم فجمع السحرة وقال فرعون ائتوني بكل ساحر عليم فلما جاء السحرة قال لهم موسى ألقوا ما أنتم ملقون فألقوا حبالهم فلما جاء السحرة قال لهم موسى ألقوا ما أنتم ملقون فألقوا حبالهم فلما جاء السحرة قال لهم موسى ألقوا ما أنتم ملقون صدق الله العظيم ದೆಂಕೆವಾಣಿ ಮರಿಯಂ ಚೈಹಾ ಲಂದು ಸ್ಕೂಲ್ಗೆ ದರಿವರೆ ಫಸ್ಸತೇಕ ಸತಾರ उर्दुआन रजान मोहम्मद रशीद आउफ अब्दुल सत्तार तनुगा तिबी हाजिर व तिबिया मेजुदश आदम मिशल शामिल
प्रथम सवाल أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وللذين كفروا بربهم عذاب جهنم وبئس المصير. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وللذين كفروا بربهم عذاب جهنم وبئس المصير. إذا ألقوا فيها سمعوا لها شهيقا وهي تفور تكاد تميز من الغيظ كلما ألقي فيها فوج سألهم خزنتها ألم يأتكم نذير قالوا بلى قد جاءنا نذير فكذبنا وقلنا ما نزل الله من شيء إن أنتم إلا في ضلال كبير. وقالوا لو كنا نسمع أو نعقل ما كنا في أصحاب السعير فاعترفوا بذنبهم فسحقا لأصحاب السعير. देवण सवाल أيحسب أن لم يره أحد أيحسب أن لم يره أحد أيحسب أن لم يقدر أيحسب أن لم يره أحد أيحسب أن لم يره أحد ولا يوثق أيحسب أن لم يره أحد صدق الله العظيم. دنكي واري أردوان محمد معهد الدراسات القرآنية ترتيب نمبر की हसते कये 30 عوف عبد الستار رجوان فرتم سؤال أعوذ بالله من الشيطان الرجيم
بسم الله الرحمن الرحيم ولنذيقنهم من العذاب الأدنى دون العذاب الأكبر لعلهم يرجعون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم ولنذيقنهم من العذاب الأدنى دون العذاب الأكبر لعلهم يرجعون. ولنذيقنهم من العذاب الأدنى دون العذاب الأكبر لعلهم يرجعون. ولنذيقنهم من العذاب الأدنى دون العذاب الأكبر لعلهم يرجعون. حتى إذ ولنذيقنهم من العذاب الأدنى دون العذاب الأكبر لعلهم يرجعون. ولنذيقن الذين كفروا عذابا شديدا ولنذيقنهم من العذاب الأدنى دون العذاب الأكبر لعلهم يرجعون. دون السؤال. بسم الله الرحمن الرحيم حميم والكتاب المبين إنا أنزلناه في ليلة مباركة. بسم الله الرحمن الرحيم حميم والكتاب المبين إنا أنزلناه في ليلة مباركة إنا كنا منذرين فيها يفرق كل أمر حكيم أمرا من عندنا إنا كنا فيها يفرق كل أمر حكيم أمرا من عندنا إنا كنا مرسلين رحمة من ربك إنه هو السميع العليم رب السماوات والأرض وما بينهما إن كنتم موقنين لا إله إلا هو يحيي ويميت ربكم ورب آبائكم الأولين صدق الله العظيم. Denkewani Rajan Muhammad Rashid, IMH Trading Private Limited. तरतीब नंबर की फसते कनवदिया है
برتم السؤال. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأتموا الحج والعمرة لله فإن أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأتموا الحج والعمرة لله فإن أحصرتم فما استيسر من الهدي ولا تحلقوا رؤوسكم حتى يبلغ الهدي محله فمن كان منكم مريضا أو على سفر فمن كان منكم مريضا أو به أذى من رأسه ففدية من صيام أو صدقة أو نسك فإذا أمنتم فمن تمتع بالعمرة إلى الحج فما استيسر من الهدي فمن لم يجد فصيام 3 أيام في الحج و7 إذا رجعتم تلك 10 كاملة ذلك لمن لم يكن أهله حاضر المسجد الحرام واتقوا الله واعلموا أن الله شديد العقاب. ديوان السؤال. يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا الربا أضعافا مضاعفة. يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا الربا أضعافا مضاعفة واتقوا الله لعلكم تشكرون. واتقوا الله لعلكم تتقون. يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا الربا أضعافا مضاعفة واتقوا الله لعلكم تفلحون. واتقوا النار التي أعدت للكافرين وأطيعوا الله والرسول لعلكم ترحمون. وأطيعوا الله والرسول لعلكم ترحمون. واذكروا الله في
صدق الله العظيم. මිහාරු බේරුගවස් අදී ඉදිරියගවස් නොකියවා එබස් කුජ්ජෙන් එබෙන්තු ඔෆිෂල් උන මෙහා හිසාබුන් මිරේගේ දම්පලේගේ කියවම වෙස් නිමුනේ අදී මේ දම්පලේගේ කියවම මිනිමුනි අදී 33 වන ගෞමේ කුරවා මුබාරාතුගේ කියවම මෙහා හිසාබුන් මිනිමුනි අල්හම්දුලිල්ලාහ්.